Zeenatul Qurra, most respected Qadi Kamal Masoodi Saab of Bradford. Please welcome them with Narai Takbir, Narai Risalat, Narai Tahqiq, Jashn Eid Milad Nabi, Azan Azur Khwaja Khwajgan, Nabari Arya Shah Kushri, Jeere Jeere, Jeere Jeere, Allah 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. يا أيها
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله बहुत खूब بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك سبحان الله ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك سبحان الله ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك سبحان الله ورفعنا لك ذكرك سبحان الله سبحان الله ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله MashaAllah, that was a very beautiful and heart-touching recitation. And now for our first Naat Sharif, I would like to invite our guest all the way from Pakistan.